صباح القرنفل على اولادنا الحلوين. تعال جاي يا ولد، تعال جاي يا ولد. انواع الاسلحه: مسدس ابو الصجم، رشاشه ام اليزر، مفرقعات، انواع الطقاطيق. فرح طفلك، فرح طفلك، ازعج جيرانك، شغلوا اطباء المنطقه، سووا بجيرانك سكر وخليه يروح للطبيب، افقس عين ابن جيرانك وخليه يروح للطبيب. تعال جاي يا ولد، تعال جاي يا ولد. اخذوا انواع الاسلحه، اخذوا انواع الطقاطيق، وها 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 نجيب الجداحة ونشعل طقطاقة، نتعارك بالساحة كل من وسلاحه، وبصج ما اعميلك عينك، وبصج ما اعميلك. كافي كافي، انت ايش تسوي؟ ما تدري ايش تسوي؟ لك ايش سوت المنطقه؟ خربتها المنطقه، دمرتها انت. يا اخي لا تكبت الاولاد، خلي يلعبون، فرح طفلك. قصدك سقطت طفلك. باع صار بالجاهل، باع صار بالجاهل بعيونه صار. لك انت شنو انت؟ لكم ما تخافون من الله، لكم انت تتسوتوا بالعالم، لكم مكان ما تربيه على التسامح، على حب الاخر، ايش تبيع لهم؟ لك انت ايش تبيع لهم؟ يا اخي خلي الاطفال يلعبون، يفرغون ضيمهم وكبتهم بمسدس ابو الصجم. الطفل يضرب له صجمه، صجمتين، ثلاث صجاجين. لك يا صجاجين وينك الجمع؟ بوحده من الصجمات اجت بعين ابني. يا اخي ابنك ما بخير والخلل بيك انت. الخلل بي اني؟ اي نعم. انه بي صار الخلل. انت لو مشتري لابنك مسدس كان عرف يدافع عن نفسه، لو مشتري لابنك رشاشه كان سوى طشارهم. ما له والي، ما له والي، ما له والي. لك ما اجيب والي هنا واكسرك تكسر. لك ابني انا شو مخلف؟ مخلف رامبو. لك هذا طفل. لك انت شنو فرقك عن الارهابي؟ شنو فرقك عن داعش؟ اخي انا دا اربي جيل، دا اسوي زلم خشنه، بس ابنك من جماعه ماما غطيني، ماما غطيني، ماما غطيني. ابني من جماعه ماما غطيني مو؟ اي نعم. جيب له. هذا ابو الصجم؟ اي نعم. اخ انزرفت الجلبيه، اخ الوصواصه انزرفت، اخ غير قادر على ذكر التفاصيل.